مرحبا بكم في قناة ملكة كويزين. واش راكم يا حباباتي؟ الصباح كنت معكم والعشاني معكم. راكم تشوفوا رانا زعما جيران تاع الصح. واش راكم ملاح؟ ماذا بيا كي تكونوا ملاح وتواجبوني وتقولوا رانا بخير ان شاء الله. كل يوم تلقاو الخير ان شاء الله يا وجوهين الخير. فوالا حنديروا هنايا واحد الخبز تاع المقله بلا بيشاميل وفرomage farci dedans. فوالا هنا عندنا 350 غرام دو 350 غرام دو تشياد فاتر ما فاتر، 53 غرام ما فاتر. هنا 7 كيفاش نقول بالعربيه 7 غرام 7 غرام تاع لا ليفور بولونجير 7 غرامات. فوالا نديروها هنا ونحركها نديروها داخل داك 350 تخلوها تخمر هنايا. فوالا فوالا نخليها هنا هكا. et après عندنا pour la pâte la farine عندنا 400 غرام de farine 4 غرامات تاع الفارينه ماشي 400 غرام تاع الفارينه وهياك. 200 غرام de semoule 200 غرام de semoule هايليك اكسترا فين 200 غرام 200 غرام تاع الدقيق. فوالا ابخي هاني نحوس عليهم بو عليا بو نحوس عليهم. après une cuillère à café de sel مغرفه تاع الملح تاع القهوه مغرفه تاع القهوه 50 غرام 50 غرام دويل 50 غرام تاع الزيت اللي تحبوا، زيت الزيتونه ولا زيت نورمال. انا درت زيت نورمال. واش نقولوا قلنا ثانيك فوالا سي بون 350 غرام تاع الماء هذا اللي كاين، ومغرفه تاع السكر اون كويير كافي اون كويير سوب تاع السكر. فوالا انا توجي هنا مغرفه تاع الماكله تاع العشاء تاع السكر كريستاليزي، وهنا مغرفه تاع القهوه تاع الملح، وهنا قلنا 50 غرام تاع الزيت، وهنا انا نقولوا 400 غرام تاع الفارينه و200 غرام تاع دقيق اكسترا فين. فوالا دوك هاتيك نديرو كلش هنا، نديرو الفارينه نفرغو ندير كلش هنا فارينه. لازم نحركهم على بالكم يتحركوا باسكو الروبو دي فوا كيمشيو ما تحركوش. نفهمكم في الروبو البيتخان لازم كل يوم يتحركوا باسكو كي ديروا كي يدور هو بالكروشي تاعو دي فوا كلش يقعد لتحت في لو فون تاع البيتخان يغاز توجور او فون دو بيتخان. الوغ تحركوا كل يوم هكذايا. راني حركت. ديروا الملح فوالا مغرفه تاع القهوه تاع الملح. ابخي السكر هاوليك مغرفه تاع الشا تاع السكر. استنى دقيقه واحده. فوالا دوك نخلط كلش داك الملح وداك كلش نخلطو هكذا كلش يتخلط باسكو نخلط بالمغرفه. ماشي يقولوا الناس روبو ديروا كلش ودوروا نو ساغا توجور او فون تاع البيتخا يقعد هذاك واسمو الفارينه اكسيتيرا. دوكا راح ندير هادو لي 350 تاع الماء مع لي 7 غرام تاع لا ليفور بولونجير. ولا لا ما حركتهاش قعدت في لو فور نسيت. الي راح حطي ولا سي با غاف. فوالا دوك نخلطو الزيت مازال ما درتهاش فهموني مليحه. شوفوا كيفاش شوفوا هذا الخبز يجي هايل. دوك تشوفوا
وندير هكذا باسكو سينو سا مارش با. شوفوا هاوليكم راه شوفوا مازال هاو الداخل ما يشمخش. لو كان ما زعما ما تطلعيش وما تحبطيش هكذايا نو ندير بيدي لا كويير سي ان بو مع الصحه العزيزه اللي بقات. فوالا ندير بيدي هكذا ومن بعد نديرو يتمشى في الروبو. تشوفوا هاي مازال دقيقه وحتى مازال ما شمخش. لازم له هكذا فوالا. سينو لو كان تخلوه ديرو تقول هذا بيتخا يدور برك هكذاك نو بيتخا تعاونوه لازم تعاونوه. فوالا دوك هكذا ودوك ندير الزيت هذيك اللي قلنا 50 غرام تاع الزيت. فوالا هكذاك ندير 50 غرام تاع الزيت. نحاول دقيقه نغسل يدي دوك نديرو في البيتخا يدور. لا je mets dans le pétrin. Voilà. نبلاصي راني درت الزيت قدكم. فوالا كلو 4 مينوت يدور. ندير 4 مينوت. la farine, 30 grammes par la farine. Je les grémaux, hors du feu. On va bien. Les grémaux, fossiliser les trucs. Après, un petit feu. Ah oui. Vite. هذا 30 غرام تاع البيض تاع الزبده. فوالا نحيدي عليها. فوالا حتى تتقال. والله يا خواتاتي هنا راهم شوفوا هي خمرت وليت كاع وزنتهم بالميزان 140 غرام. ولا درتهم و خمروا مع دوك دوكا ماشي برا ما تخلوهم يخمروا. هذا بول تاع الفرماج غابي وهذه لا بيشاميل اللي درتها. فوالا دوك نبداو بسم الله. Cuillère. Une cuillère. Voilà, comme ça et comme ça. Voilà. C'est là. Voilà.
هكذا راكم تشوفوا. فوالا هكذا نديرو شويه بيشاميل كما كنتو تشوفوا. فوالا شويه بيشاميل، شويه فرماج. فوالا شويه فرماج هكذا هكذا، وزيدوا شويه بيشاميل من فوقها هكذا، غير شويه برك هكذا. غلقوها. تقدروا تجيبوا شويه تاع نجيبو شويه تاع الماء باش تكوني لاباط. نجيبو شويه تاع الماء هكذا مع البانسو هكذا باش تكوني لكم لاباط. ديروها غير هكذا ليجيرمون هكذا برك هكذا، وطموها هكذا هكذا. غادي هكذا رزيمه كيما نقولوا هكذا. نجيب الفرا نشوف فرينه باش ما تلصقش. فوالا ونحطهم هنايا. غير بالعقل هكذا. نسخن المقله، ندير فيها الزبده ونحط بالوحده. دوزيام ابخي نخليكم هاكا تشوفوا مليح. يجي الخبز هايل يجي ما شاء الله. فوالا شويه فرماج شويه بيشاميل فوقو. فوالا هذا تو لو تور الماء، غير شويه برك هكذا باش تلصق لكم العجينه. طموها هكذا رزيمات هكذا. فوالا هكذا تغلقوها بيا، تبنسيوها كاع تعضوها بيا هكذايا. قصت شويه من هنايا بوسيبل. un peu fariner هكذا هكذايا. نزيد وحده معكم ابقى نوريكم كي يكون يتقلى. نزيد هذه معكم ونحبس نوريكم كيفاش يتقلى.
نديرهم في واسمو سميه. لا صغيره كبولي. فوالا هذا الطاجين هذا سميه هكذا. ندير بالوحده وكنضيفهم في طاجين سميه. المقله جات صغيره شوفوا. شوفوا مقله صغيره، المقله شا كبيره على هذه وانا ما عنديش كبيره على هذه. مقله صغيره فرماج، مقله صغيره بزاف. حزطين ندير فيها الطاجين هذا سميه. فوالا راكم تشوفوا كيفاش جاو منفخين. شوف هادويا بزاف. مقله صغيره بزاف. انا باقا ندير النار في هدايا باسكو علاش هذا الماء مشى غير بالعقل صامينير. فوالا ندير النار في هذا، ندير النار هنا. شوف لي ربي تنقله اكثر من هنا. فوالا هكذا وانا كملت هكذا سميه. انا النار قليله بزاف، مازالش النار قليله بزاف هكذا. شوفوا دوك هاي هنا. فوالا درت هنايا السميه لداخل الطاجين. هادا راني مليحه درت في الطاجين هكذا باسكو الاخرى بزاف قلقتني بزاف صغيره. المقله بزاف تشكيكونه خفيفه هكذا سميه. فوالا زين ماهوش من تحت.
الطاجين جو بو با ميتر بلوس. فوالا هكذا. فوالا يا حباباتي، كان الخبز تاع لو بان فروماج بشاميل داخل فارسي. فوالا ماذا بيا جيت نبارطاجيهم معاكم. فوالا درتو ماشي باش نتعشاو بيه، نتعشاو يابخي ناكلو شويه. فوالا ولا عجبكم ردوا لي في وجبوني وقولوا لي في الكومونتير، قولوا لي باش راني وريتكم طاب باغ طاب وديروه وشوفوا لا جاكم مليح. سيوه وقولوا لي ولا مليح ولا ماشي مليح. انا بوغ موا جاني مليح وانتوما ما على باليش. فوالا شوفوا هاوليك، شوفوا شوفوا شوفوا. فوالا طريري، شوفوا شوفوا. اول بيشاميل، شوفوا شوفوا. فوالا وردوا لي الخبر، قولوا لي لا جا مليح ولا ما جاش مليح ولا سيوه وشوفوه ولا يجيكم بنين ولا. راني درتو غير في خاطركم برك. واش نقول لكم، ابوني فو سور لا شين ملكه كويزين ورسوا على الجرس ويلحقوا بكل جديد. والى اللقاء يا حباباتي.